50 معلومة سريعة عن جسم الإنسان. أكبر عضو في جسم الإنسان هو الجلد. الرئة اليمنى أكبر من الرئة اليسرى. يتنفس الإنسان حوالي 11,000 لتر من الهواء يوميا. يستمر نمو الأنف والأذنان عند الإنسان خلال حياته كلها. حاسة الشم مسؤولة عن تحديد 80% من الأشياء التي نتذوقها. يبلغ وزن الدماغ حوالي 1.5 كيلوغرام، إلى أنه يستهلك 25% من كمية الأكسجين التي نتنفسها و20% من طاقة الجسم. ينبض قلب الإنسان حوالي 100,000 مرة في اليوم. إذا أوصلت جميع الأوعية الدموية الموجودة في جسمك بعضها مع بعض فإنها ستلف الكرة الأرضية 4 مرات. جزء كبير من الغبار الذي يحتاج إلى كنس في منزلك هو جلد ميت، حيث يسقط حوالي 600,000 جزيء من الجلد في الساعة. عظمة الركاب الموجودة في الأذن الوسطى هي أصغر عظمة في جسم الإنسان. كما أن لكل إنسان بصمة يد خاصة به، فله أيضا بصمة لسان مختلفة عن كل البشر. عظمة الفخذ هي أطول وأقوى عظمة في جسم الإنسان. قرنية العين هي الجزء الوحيد في الجسم الذي لا يصله تروية دموية. يحتوي الجسم عند الولادة على 300 عظمة، ولكن بعضها يلتحم مع البعض الآخر لاحقا ليصبح عددها 206 عظمات. يبلغ طول الأمعاء الدقيقة حوالي 7 أمتار. يأكل الإنسان متوسط الحجم حوالي 33 طنا من الطعام خلال حياته، وهو ما يعادل وزن 6 من الفيلة. لا تستطيع أن تبلع وتتنفس في نفس الوقت. كمية اللعاب المنتجة خلال حياة الإنسان تكفي لملء حوضي سباحة. وأنت مستيقظ ينتج دماغك من الكهرباء ما يكفي لإشعال لمبة كهربائية. الجزء الأيمن من الدماغ يتحكم في الجزء الأيسر من الجسم، والعكس صحيح. بلغة الكاميرات، دقة عين الإنسان تبلغ 576 ميجا بكسل. يحمل الإنسان ما معدله حوالي 2 كيلوغرام من البكتيريا في جسمه. انقباض عضلة الحجاب الحاجز هو ما يسبب الحازوقة. سيلان الأنف هي الطريقة التي يقذف فيها الجسم الجراثيم خارجه عند تعرضه لنزلات البرد. يحتوي الجسم على حديد كاف لصنع مسمار طوله 2.5 سنتيمتر. يسمى الجهاز الهضمي بالدماغ الثاني لأنه الجهاز الوحيد الذي يحتوي على جهاز عصبي مستقل. يحتوي دماغ الإنسان على 100 مليار خلية عصبية. استخدام الإنسان ل10% من قدراته مجرد خرافة، فنحن نستعمله كاملا. تعيش خلايا الدم الحمراء حوالي 120 يوما. يتم إنتاج حوالي 25 مليون خلية جديدة في كل ثانية. تنتقل السيالات العصبية في الجسم بسرعة أكبر من 400 كيلومتر في الساعة. الدماغ يحلل الألم ولكنه لا يشعر به. يبلغ حجم القلب مقدار قبضة اليد. تعتبر الأسنان من الجهاز العظمي ولكنها لا تعد كعظام. صوت فرقعة الأصابع ناتج عن حركة الهواء السريعة داخل المفاصل. على المستوى الجيني 99% من البشر متطابقون. يستمر القلب في النبض حتى لو كان خارج الجسم مفصولا عنه. عضلات العين هي الأسرع في الجسم. أنت تخسر حوالي 4 كيلوغرامات من خلايا الجلد سنويا. لا تظهر الدموع حال البكاء عند حديثي الولادة قبل بلوغهم شهرا واحدا على الأقل. أسنان الإنسان وأسنان القرش لهما نفس القوة. الإنسان هو الكائن الوحيد الذي يحمر وجهه خجلا. يشكل الدم حوالي 8% من وزن الجسم. العضلة الوحيدة التي تعمل بلا تعب هي القلب. يحتوي الجسم على أكثر من 600 عضلة. أظافر اليدين تنمو بشكل أسرع من أظافر القدمين. تتكون الجمجمة من 29 عظمة مختلفة. تستطيع عضلات الفك الضغط بوزن 195 كيلوغراما على جهة واحدة من الأسنان. أقوى عضلة في جسم الإنسان هي اللسان.
أكبر غدة في جسم الإنسان هي الكبد.